الاغلبية ديال الناس كيكونوا ضحية الوليدات ديالهم. هاد الناس هادو كيفاش كيكونوا ضحية ولادهم؟ لان ولادهم في المغرب كيديروا لهم التكوين، كيديروا لهم الدبلوم، كيدخلوهم في التجاره، ما خداميش، كيطبوا لهم في راس المال. كونوا ما خدامش، علم له الحرفة ما خدامش، اللي دار معاه ما خدامش، كينتقم منه. شنو هو هذا الانتقام؟ كيخلص عليه 6 المليون او لا 5 المليون او لا 10 المليون وصيفطوا لاوروبا. كينتقم منه، كيقول لك هذا ما خدامش في المغرب، غادي ننتقم منه، نحيدو من حدايا. لان علاش؟ كيدخل حتى الوحدة الليل، 2 الليل، كيصبح ناعس حتى 12. دخلوا في التجارة ما خدامش، خدموه في اي حاجة ما خدامش، غادي نصيفطوا لاوروبا، لان اوروبا كتعوض بنادم وكتفورماتي البشر. ملي كيصيفطوا لاوروبا عاد الشباب ما كيسيبوش اللي يوبخهم، والشباب كيكونوا قاصرين وكيتعاطوا تما الانحراف ال triple د المغرب.